بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحية الإسلام وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله اليوم نشوفوا درس ديال الباراليلوغرام ولا درس ديال المتوازي الأضلاع بالنسبة لأولى إعدادي cours de première année collège. Donc c'est quoi parallélogramme? Donc il a le segment AB, قطعة AB, il a le point A. Donc la symétrique ديال A par rapport à O هي C. علاش؟ نشوفوا نفس la distance، نفس المسافة. كذلك بالنسبة la symétrique ديال B بالنسبة ل O هي D. Donc question عندنا quel est le symétrique de droite AB par rapport à O؟ شنو هو مماثل المستقيم AB بالنسبة للنقطة O؟ فوالا، دونك هو المستقيم DC. très bien. السؤال الثاني هو AB et CD sont parallèles. دونك هذا السؤال قلنا واش هاد AB وهاد DC واش هما باراليل ولا لا. اذا حنا باش نعرفو باراليل ماشي فقط بالشوفه ديالنا، خصنا نتاكدوا ونعرفوا واش باراليل ولا لا. اذا هنا الا بغينا نعرفوهم واش متوازيان او لا، خصنا نكونوا ديجا عارفين لي بروبريتي ديال الدرس ديال سيميتريك سونترال. فوالا شنو كنعرفوا ان لا سيميتريك سونترال كتحافظ لينا على المسافه وكتحافظ لنا كذلك على استقاميه النقط. طيب دونك عندنا A B هي نقط مستقيمة. علاش؟ لأنها كتنتمي لنفس المستقيم، دونك لا ميم دغوات. و تنعرفو أن A هو مماثل C بالنسبة للنقطة O، كذلك B هي مماثلة النقطة D بارابور à O. إذا اش A D يوازي DC. كاين باش نتأكدو نستخدمو الأدوات الهندسية. عندنا مسطرة في وتيلات. شنو كيحسب لنا واش متوازيان. دونك تري بيان، عندنا العمودي على A B وكذلك عمودي على دي سي. اذا A B و دي سي سون باراليل. تري بيان. اذا بالنسبه للسؤال الثاني كيلي لو سيميتريك دو droite A D بارابور à O؟ شنو هو السيميتريك ديال المستقيم A D بالنسبه للنقطه O؟ تري بيان، هو بي سي. فوالا. إذن قال لك عاوتاني واش A D et B C sont parallèles؟ غادي نقول لهم وي sont parallèles. علاش؟ حيت la symétrique centrale conserve la distance et يحافظنا على المسافة. واش آخر ثاني؟ فوالا، يحافظنا كذلك على استقامية النقط. très bien. Donc quelle est la nature du quadrilatère ABCD؟ ما هي طبيعة الرباعي ABCD؟ إذا الرباعي ABCD c'est un parallélogramme متوازي الأضلاع. كيفاش متوازي الأضلاع؟ يعني عنده هاد الأضلاع متوازية وهاد الأضلاع كذلك متوازية مع بعضياتهم. إذا la définition ديال parallélogramme tout simplement un parallélogramme est un quadrilatère qui a 6 côtés opposés parallèles 2 à 2. إذا هو رباعي يعني الأضلاع المتقابلة فيه متوازية. كيف ما غادي نشوفوا عندنا L1 L2 كي دايرين متوازيين. فوالا. A D1 D2 كي دايرين كذلك متوازيين. إذا هذا عبارة عن فوالا عن متوازي الأضلاع. c'est un parallélogramme. دونك لا بروبريتي 1 ديال الباراليلوغرام عقلوا ليها مزيان، حيت هاد لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام غنستعملوهم كذلك فاش ديمونستراسيون. يعني باش تكون التمارين تكون عندنا ديمونستراسيون تكون عندنا برهان، خصنا دائما نكونوا حافظين القواعد وعارفينهم باش اننا نجاوب. اذا ABCD est un parallélogramme signifie شنو؟ اوتوماتيكمون DC يوازي AB، DC يوازي AB، BC يوازي AD، BC est parallèle مع AD. دائما ABCD est un parallélogramme. إلا كان عندنا ABCD parallélogramme متوازي الأضلاع اوتوماتيكمون DC
باراليل مع ا بي و بي سي باراليل مع ا دي. دونك شنو درنا هنا؟ ترجم لينا هاد لا ديفينيسيون. فوالا. دونك الان غادي نشوفو بروبريتي ديال باراليلوغرام. دونك سي ان باراليلوغرام. فوالا. دونك ا بي سي دي est un parallélogramme O شنو هي comparé au A et au C. au A et au C. دونك تنعرفو ان او A و C كي دايرين عندهم نفس المسافة. très bien. Voilà. إذا OA, la distance OA est égale la distance aussi. O اسم le milieu de AC. منتصف القطعة AC. Comparé au B et au D. Au B et au D كذلك كديرين eh bien sont égaux. هي متساوية. او بي ايغال او دي يتساوي او لو ميليو دو بي دي. دونك شنو دابا شفنا ان او هي لو ميليو ديال ا سي وكذلك هي لو ميليو ديال بي دي. دونك هي منتصف ا سي ومنتصف كذلك بي دي. تري بيان. اذا البروبريتي 1 ديال دياغونال خاصيه ديالاش ديال الاقطار. خاصيه الاقطار. اذا la première propriété لي diagonal هما الأقطار قطر. إذا الدائرة نعرفوا أن عندها قطر وكذلك بالنسبة كذلك بالنسبة للمتوازي الأضلاع تا هو عنده أقطار ديالو. إذا لي diagonal d'un parallélogramme en même milieu يعني اش الأقطار ديال هاد الباراليلوغرام عندهم نفس المنتصف. نفس المنتصف. Donc O est appelé le centre de APC. إذا هاد O هادي عندها واحد الاسم كنسميوها هي le centre de APC. هي مركز هاد المتوازي الأضلاع. مركز ديال APC. La deuxième propriété diagonale d'un quadrilatère en même milieu. Alors c'est un parallélogramme. شتي يقول لنا هنا دائما الا كان عندنا واحد جوج ديال لي دياغونال ديال هاد الاقطار تيتقاطعوا لينا في نقطة وحيدة يعني تيتقاطعوا لنا في واحد النقطة ولكن بشرط هاد النقطة تكون هي لو ميليو ديالهم يعني هي منتصف ديالهم بجوج. اذا اوتوماتيكمون هادشي اللي غيعطينا في الاخر غيعطينا باراليلوغرام. غيعطينا ا بي سي دي تاع باراليلوغرام. فوالا. هنا عندنا A, C et D et B, D en même milieu. عندنا A, C, B, D هما les diagonales عندهم la même milieu. Donc A, B, C, D est un parallélogramme. Je fais la deuxième propriété. Propriété ديال les côtés. Les côtés هما الأضلاع. Donc A, B, C, D. Donc A, B هو côté هو ضلع. B, C هو ضلع. C, D هو ضلع. A, D هو ضلع. Donc, on a comparé AD et BC. AD et BC. Je ne sais pas les coups. Voilà, sont égaux. Ça oui. Et dans BC, tu sais oui, AD, mais ça va. Comparé AB et DC, AB et DC. Voilà, très bien. Ils sont égaux. On a qu'à ça oui. Donc, DC égale AP. DC égale AP. Donc la propriété 3, donc c'est la troisième propriété. Donc propriété 3, si un quadrilatère est un parallélogramme, alors ce côté opposé sont de la même longueur. شنو قال لنا هنايا؟ قال لك إلا كان عندنا واحد الرباعي هو عبارة عن متوازي الأضلاع، إذا أضلاعه المتقابلة donc ce côté opposé sont la même longueur. donc أضلاعه المتقابلة عندها نفس المسافة. إذا AB لقينا يساوي اش دي سي وكذلك AD يساوي بي سي. هادو أضلاع متقابلة إذا عندهم نفس المسافة. bien voilà. Quatrième propriété. Je te dis si le côté opposé d'un quadrilatère ont la même longueur de A2 c'est un parallélogramme. إلا كانوا عندنا واحد جوج أو لا عندنا أضلاع يعني إلا كانوا عندنا أضلاع
ديال واحد الرباعي كيف ما بيكون عندنا رباعي عنده اضلاع ديالو المتقابله متساويه ميم لونغور، يعني ا دي يساوي بي سي، اذا فهو متوازي الاضلاع. ومتوازي الاضلاع فيهم بزاف، ماشي هذا بالضبط اللي دائما على هذا الشكل. ممكن يكون مربع هو متوازي الاضلاع، مستطيل هو متوازي الاضلاع، معين كذلك هو متوازي الاضلاع. فوالا. إذا si le côté opposé d'un quadrilatère ont la même longueur de A2 c'est un parallélogramme. إذا هو متوازي الأضلاع. فوالا. إلا كان عندنا AB يساوي دي سي، AB يساوي بي سي، إذا يعني فاش نديرو هاد السهم هذا، إذا إلا كانت عندنا هادي راه تتحقق لينا هاد الخاصية، وإلا كانت عندنا هاد الخاصية راه تتحقق لينا هاد الخاصية. دونك AB سي c'est un parallélogramme. ندوزو propriété des angles، هي خاصية الزوايا. تري بيان، خاصية الزوايا. دونك كما تشوفوا عندنا A B C D و parallélogramme. فوالا. دونك تلاحظوا عندنا هاد لونغل دي AB. السؤال هو كيلي لو سيميتريك دو لونغل BAD par rapport à O. شنو هو؟ حنا ديجا قرينا لا سيميتريك سونترال، داكشي باش نبداو لا سيميتريك سونترال. اذا شنو هو السيميتريك ديال لونغل دي اب بي؟ يلا فكر مزيان. تري بيان، هي دي سي بي اولا بي سي دي بحال بحال. فوالا. اذا دي اب بي يساوي بي سي دي. سونترال يحافظ على ماذا؟ على الزوايا، على قياس الزوايا. اذا كانت عندنا واحد الزاويه هنايا، في الجهة الأخرى تكون زاوية مقايسة لها. Quel est le symétrique de l'angle PAD par rapport à O? B Eh bien, donc عندنا زاوية أخرى ADC. دونك شنو هي لا سيميتريك ديالها؟ تري بيان، هي ABC. دونك شنو غادي نستنتجو هنايا؟ غادي نستنتجو هاد لي بروبريتي. La propriété 5. Si un quadrilatère est un parallélogramme, alors si ces angles opposés ont la même mesure. شنو قال لنا هنا؟ قال لك إلا كان عندنا واحد الرباعي هو عبارة عن ماذا؟ عبارة عن متوازي الأضلاع. إذن الزوايا المتقابلة، يعني الزوايا ديالو المتقابلة هي متساوية. هذه زوايا متقابلة، هي مقابلة سي، إذن الزاوية تساوي الزاوية سي. كذلك هادو زوايا متقابلة، إذن الزاوية دي تساوي الزاوية بي. فوالا. Propriété 6 c'est un propriété 6 si un quadrilatère est un parallélogramme, alors ces angles consécutifs sont supplémentaires. شنو قال لنا هنايا؟ ديجا شفنا بحال هادشي في الزوايا، في الدرس تاع الزوايا. شنو هما شفنا الدرس تاع الزوايا؟ عندنا لي زونغل سوبليمونتير، كومبليمونتير، انغل دروات، انغل ايغي، انغل اوبتيك. فوالا. اذا السوبليمونتير هما المجموع ديالهم كيساوي 180 درجة. دونك شنو قال لنا هنا؟ قال لنا الا كان عندنا واحد الرباعي عبارة عن ماذا؟ عن متوازي الأضلاع، إذا الزوايا المتحادية، الزوايا المتحادية سون سوبليمونتير، يعني المجموع ديالهم كيساوي 180. 120 زائد 60 تساوي 108، كذلك 120 زائد 60 تساوي 108. تري بيان. دابا غنشوفو لا تخوازيام. دابا سينا من لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام. دابا غنشوفو التور دان باراليلوغرام. شنو هو لو تور؟ فوالا، هو الارتفاع. إذا ABC D est un parallélogramme. سوا H، حنا غنشوفوه شنو هو الارتفاع. سوا H لو بروجيكسيون أورثوغونال. شنو هو لو بروجيكسيون أورثوغونال؟ هو الإسقاط العمودي دو A sur la DC. يعني اش ديال هو الإسقاط العمودي ديال A على المستقيم DC. إذا AH est appelé hauteur de ABC. إذا اش
هاد اش هاد القطعة هادي هي اش، او المسافة، المسافة هادي هي ارتفاع ديال الباراليلوغرام او متوازي الاضلاع اللي عندنا هنايا. تري بيان، دونك هذا على شكل خلاصة ديال الدرس. ديمونطري كان كوادريلاتير ايت ان باراليلوغرام. دونك الا كان عندنا في التمارين تيقول لك بين ان، اولا ديمونطري